بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: غفار غفر الله لهم، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على من اتبع الهدى إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي أعز وارتفع وذل لعظمته كل شيء وخزاه. الحمد لله الذي خلق فأبدأ ما خلق، خلق السماوات والأرض فتقا ثم فتك ما رتق، وأقسم جل جلاله بالشفق والليل وما وسق، وأقسم لتركبن طبقا عن طبق. والصلاة والسلام على أحمد الهادي ورسول المرتضى ونبي المصطفى محمد المجتبى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين. سبحان الله والحمد لله، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، رقنا وجلنا، أولنا وآخرنا، آخرنا، ظاهرنا وباطننا. اللهم أنت أحق من عبد، وأحق من سجد، وأنصر من ابتغي، وأرف من ملك، وأجود من سئل، وأوسو من أعطى. اللهم أنت الملك لا شريك لك، وأنت الفرد لا ند لك، وأنت قيوم السماوات والأرض لا زد لك، لك الحمد ولك الشكر على كل حال. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في غزة وفي فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك يا رب العالمين. اللهم احفظ أبناءهم وبناتهم بحفظك المتين يا رب العالمين. اللهم انصرهم بنصرك الكريم يا رب العالمين. اللهم تقبل شهادة الشهداء في فلسطين. اللهم تقبل شهادة الشهداء في غزة وفي فلسطين. اللهم اهلك اليهود، اللهم اهرق اليهود، اللهم اغرق اليهود، اللهم اهلكهم كما اهلكت فرعون وهامان ونمرود وشداد. اللهم اهلكهم كما اهلكت الكفرة الفجرة. اللهم خالف بين كلمتهم، وزلزل أقدامهم، وشدد شملهم، وفرق جمعهم، باعد بينهم، كسر أعمارهم، خرب ديارهم، وخرب بيوتهم، وخرب أسلحتهم. اللهم اهلكهم، اللهم اهلكهم، اللهم اخزهم بأخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا،
وصل على محمد وبارك على محمد وصل وسلم على أصحاب محمد أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وأبي عبيدة وعبد الرحمن بن عوف رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم على المهاجرين والأنصار. اللهم صلِّم وسلِّم وصلِّ وسلِّم على المهاجرين والأنصار وعلى الصحابة الأبرار يا كريم يا غفار.